وهنا مطعم الطيور. طبعا هذا كله جنبي، بابا جنبي على الكرسي حتى. حتى طلعوا على حضني. والعني جوعان، لقيتني جوعان أكثر مني، والعني تعبان بعد ما شفت هذولي. عرفت شو نعم الله اللي علي. ما تربي إنه معي مصاري عم اشتري فيها أكل عم باكلها.